ويش تخبي فيه؟ قالت لي دبر في يمي انت، نخبي فيه ولا نخلي فيه؟ زيد كمل ادخل في حياتي، اش نعمل وش ما نعملش؟ ربيني من الاول وجديد، سطر لي مستقبلي، اجي عيش في بلاصتي، اجي عيش عيشتي، اجي اعمل كل شيء، اجي لبسني حوايجي واجي بيت في فرش. دبر في يمي انت، لازم نعطيك مبرر انا كل مرة علاش نعمل هكا ولا ما نعملش هكا. هاني عملت هكا تخريني فيها. ملخص الحديث، ارتاح كلمة ريت على باش في الحياة كل كلمة واحدة انا ريتها مويحه، هاي دخلوا لي فيه، هذه هي ما نتاع سكر بها المواضيع، دخلوا لي فيه، دخلوا لي فيه، هكا هو من الاخر. هاني عمل دخلوا لي فيه. انا عمري في حياتي ما ريت موضوع تسكر قد الكلمة هذه. هاني عملتو هاكم انتم قولوا وكاو.